أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الوحدة الخامسة عشرة الصيحة الدرس الرابع والثلاثون بعد المئة التدريب الثالث اقرأ المعلومات read the information ثم اكتبها في الفراغات then write it in the blanks. So first read this information which is mentioned here about Zainab and Said. زينب طالبة في مرحلة Tabibatu المتوسط. al-Anf. Look here. This is the information on the left side. On the left side, yeah, أنف. زينب طالبة في مرحلة Where are المتوسطة. you, Mr. Yasini? Do you see the arrow? Yeah, I see. Yeah. الطبيبة أنف. Yeah. Next. الموعدة الخامسة مساء. Al-Khamisata. خامسة مساء. الألم صداع وارتفاع في حرارته. الحرارة 39. النتيجة الزكام. نصحتها براحة تناول الدواء. الطبيب Said. سعيد. الطبيب القلب. الموعد 7 صباحا. Tabiata. الألم طبيبة. الألم صداع. ألم في صدري. الحرارة 37. النتيجة ارتفاع في ضعف والسكرية. نصحه بترك الملح والسكريات. Next. زينب طالب في مرحلة Talibatun. المتوسط. طالبة في مرحلة المتوسطة تغيبت عن الدراسة وذهب إلى طبيب Wazahabat. الأنف. وذهبت إلى طبيبة طبيبة الأنف. لديها موعد ساعة 5 المساء. Khamisata. 5 المساء. وهي تشعر ب وهي تشعر بارتفاع Bi. بصداع وارتفاع الحرارة. Bisudah. ودرجة Nothing else. الحرارة Watashuru. Bisudah. Nothing else. بصداع. درجة الحرارة آه، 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 39. والنتيجة عندها والنتيجة عندها زكام. الزكام عندها زكام. نصحتها الطبيب Tabibatu. بالراحة وتداوم الدواء. مدرس في مرحلة ابتدائية تغيب عن الدراسة وذهب إلى طبيب القلب. لديه موعد الساعة ساعة موعد ساعة Sabiata. 7 صباحا. Sabiata. 7 صباحا. مم. هو يشعر بآلام Bisudai. بصداع. هو يشعر بصداع وآلام في الصدر. درجة الحرارة 37. والنتيجة لديه ألم صداع لديه
لديه ارتفاع في ضغطه، لديه ارتفاع في ضغطه ودرجة الحرارة والسكري والسكري. نصحه الطبيب بترك الملح، بترك الملح بترك الملح والسكرات. اقرأ الفكرة read the paragraph ثم اكتب المعلومات في الجدول then write the information in the table. So read this. ذهب أحمد إلى المستشفى قبل ساعة ليقابل طبيب الصدر. موعده الساعة 4 مساء. يشعر بألم في قلبه. عنده ارتفاع في درجة الحرارة وصلت إلى 28. قابل 38. 37 38. قابل أحمد الطبيب وقال له القلب سليم والحمد لله، ونصحه الطبيب بالرياضية. بالرياضة. بالرياضة. What is رياضة؟ Sports, game, physical activity. physical activity. اوكي. Yeah. بالرياضة. ذهب كوثر Now إلى fill this table. Ahmad الطبيب. اوكي. أحمد الطبيب. الموعد. So what will be right الآلام. in front of طبيب? الطبيب اللي يقابل طبيب Doctor. الصدر. صدر. Correct. الموعد موعد الساعة 4 مساء. الألم في قلبي. في قلبي. درجة الحرارة 38. النتيجة قابل أحمد به وقال له قبل سليم والحمد لله. Salim, nothing else. Let's write Salim here. سليم. سليم. النتيجة النتيجة like سليم. نصحت ب نصحت بريادتي. نصحه. نصحه بالريادة. Sanchez theory. Read the next paragraph. نعم، السلام عليكم. وعليكم السلام. ذهبت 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 كوثر إلى طبيبة الأذن. طبيبة الأذن. لديها موعد قبل صلاة المغرب. صلاة المغرب. صلاة المغرب. تشعر كوثر بصداع. كست الطبيبة درجة الحرارة. الحرارة مرتفعة وصلت وصلت إلى 36. 39. إلى 39. هناك ألم في الأذن. نصحتها الطبيبة بالراحة.
الطبيب الأذن. المواعيد قبل صلاة المغرب. الألم أم، أه، كوثر في الأذن. في الأذن. في الأذن. الحرارة أم، 39. النتيجة النتيجة ألم في الأذن. ألم الأذن. Or you can say ألم في الأذن. أوكي. ألم في الأذن. نصحتها براحتي. ياسيني. نعم. التدريب الرابع. التدريب الرابع. اقرأ الفقرة اقرأ الفقرة. اقرأ الفكرة. اقرأ الفقرة ثم اكتب المعلومات في الجدول. ثم اكتب المعلومات في الجدول. ذهب أحمد إلى المستشفى قبل ساعة. ذهب أحمد إلى المستشفى قبل ساعة ليقابل طبيب الصدر. ليقابل طبيب الصدر. موعده 4:00 مساء. موعدة 4:00 مساء. موعده. موعده 4:00 مساء. هو يشعر بألم في قلبه. هو يشعر بألم في قلبه. وعنده ارتفاع في درجة الحرارة. وعنده ارتفاع في درجة الحرارة 38. 38. قابل أحمد الطبيب فقال له: قابل أحمد طبيب وقال له فقال له. قال له وقال القلب له سليم والحمد لله. القلب سليم والحمد لله. ونصحه بممارسة الرياضة. ونصحه بالرياضة بممارسة الرياضة. أو بممارسة بالرياضة. كوثر ذهبت إلى طبيبة الأذن. كوثر ذهب إلى طبيب ذهبت. بالأذن. كوثر ذهب إلى ذهبت. ذهبت. كوثر ذهبت إلى طبيبة الأذن. لديها موعد قبل صلاة المغرب. لديها موعد قبل صلاة المغرب. تشعر كوثر بصداع. تشعر كوثر بصداع. قاست الطبيبة درجة الحرارة. قاست الطبيبة درجة الحرارة. الحرارة مرتفعة. الحرارة مرتفعة 39. 39. هناك ألم في الأذن. هناك ألم في الأذن. نصحتها الطبيبة بالراحة. نصحتها الطبيب بالراحة. طبيبة. اقرأ الكلمات والنص.
Read the words in the text. ثم اكتب الكلمات في الفراغات. Then write the words in the blanks. Sanchez, نعم. read this. أي. ذهبت مع جدة إلى المستشفى جدي بالليل. جدي جدي إلى مستشفى بالليل. كان يشعر بألم في صدره. صدره صدره. أم، قلبنا قابلنا قابلنا الطبيب في غرفته. سأل الطبيب جدي ما عمرك ما عمرك أحب أجاب أجاب جدي 80 سنة سنة. فحص الطبيب قلب جدي وضغطه ودرجة حرارته. الحمد لله القلب سليم. وأسخت وأدخت طبيعي. هناك ارتفاع في درجة الحرارة. نصح الطبيب جدي براحة وتناول الدواء. قال جدي للطبيب أنا لا أريد الدواء ولا أحبه. عمري الآن 80 سنة وأنا بخير. الحمد لله قلبي سليم وضغطي طبيعي وليس عندي سكري وأكل في اليوم 3 وجبات. 3 وجبات okay 3 وجبات وأنام 8 ساعات في اليوم. في الصباح أستيقظ جدي استيقظ جدي مبكرا وذهب إلى المسجد لصلاة الفجر. بعد الصلاة بعد أحضر الصلاة
بعد الصلاة أحضرت له الشاي وسألته كيف حالك يا جدي؟ أجاب أنا بخير والحمد لله. Mr. Yassini answered these questions. أوه أوكي. بما شعر الجد هو يشعر بألم في صدرك. Kana yashuru. He was feeling. أوكي. he was feeling. كان يشعر في صدرك. ما عمرك جد؟ عمرك Ma 80 umurul jaddu. ما عمر الجد؟ عمرك 80 ساعة. What يشعر is the بألم answer? في صدرك. فيه What is the answer? the answer like you said ما عمر الجد هو 80 سنوات. Sanatan. سنة. بما نصح الطبيب الجد نصحت له بال بال ودعاء وليس نصحت له بالراحة وتناول الدواء. Nasahahu bit. نصحه بالراحة وتناول الدواء. أوكي. كم ساعة ينام جد؟ الجد ارتفاع فيه. أوكي. قلبه ودعاء طبيعي. ارتفاع خارج ودعاء. نصحت الطبيب بالراحة وتناول الدواء. قال جدة الطبيب أنا لا أريد الدواء، لا أحب. Yes, 80 yanamu samaniya saat. 8 ساعات. 8 ساعات. أوكي. كم أخو ماذا فعل الجد في الصباح؟ يذهب إلى صلاة الفجر. Zahaba. ذهب إلى صلاة الفجر. Al-kitaba. Sil bain al-hurufi. Join between the letters. Litusbiya kalima. So that they become a word. Okay. So, Sanchez, what is the first word? صدر. Sadr. صدر. Next. قلب. Daght. ضغط. ضغط. قلب. وزن. سليم. y سبب. سبيل. Sabab. سبب. Sabab. سبب. Rattibil huruf. Arrange the letters. Summa sil bainaha. Then join them. Litusbiya kalima. So that they become a word. What is the first word? Yashini? The first letter is Za. Second letter is زكام. زكام. Correct. Next. أذن. Uzun. Next. First letter is Ta. Second letter is Qaf.
تقرير. تقرير. Correct. معود. No. موعد. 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 Yes. موعد. موعده. Esta es أسنان. أناناس. أسنان. أسنان. Luego esto es vi. No. First letter is Ha. خرج. Second letter is Noon. Throat. حنجرة. Hanjara. اكتب الكلمات تحت الصور. Write the words under the pictures. Sanchez. The second one. First one. إسعاف. إسعاف. إسعاف بدون I don't remember the kidney. أذن. Third picture. Kidney. كلية. Kulya. Fourth picture. شكر. Qalb. Fifth Qalb. picture. Sudá. Sixth. Esa es Sadr. صدر. Sadr. Surat Sabia. Hanjara. Surat Samania. طبيب. طبيب. سل بين كل كلمتين لتصبح تعبيرا. Join each pair of two words so that they become a phrase. Yasini. نعم. What is it? طبيب. طبيب should be أسنان. طبيب الأسنان. Next. طبيب الأسنان. درجة الحرارة. درجة الحرارة. Next. شفاك الله. Next. تقرير الوزن. تقرير طبي. تقرير Medical الطبي. report. زيادة الوزن. تناول الحرارة. تناول الفاكهة. تناول الفاكهة. أوكي. قال تناول الدواء but دواء is not here. أوكي. فصل الربيع. رتب الكلمات لتصبح جملة. Write the words so that they become a sentence. Sanchez. What is the first sentence? أشعر بصداع شديد. Correct. هذا هو هذا تقرير الطبي. هذا هو التقرير الطبي. تشعر بما تشعر الآن. بما تشعر الآن. Okay. Luego mi سيارة. حضرت لزيارة الطبيب. حضرت لزيارة الطبيب. Okay. لماذا حضرت إلى المستشفى؟ لماذا حضرت حضرت؟ إلى المستشفى. املأ الفراغ مما بين القوسين. Fill in the blanks with what is between the two brackets. Yasini. نعم.
ذهب إلى المصطفى بأسعافه. ذهبت إلى مستشفى، المستشفى بالإسعاف. يا مستشفى بالأسعاف. حذرت لزيارة طبيب أسنان. طبيب الأسنان. أوكي. نصحني الطبيب بالراحة. أوكي. القلب سليم correct. والحمد لله. هل لديك موعد مع طبيب؟ correct. Sanchez. نعم. تنوين أي. لدي صخور حمراء. لدي زهور حمراء. لدي صخور حمراء. أنت تكتبين. كرة حمراء. الكرات حمراء. الكرة حمراء. النساء لديهن ليس النساء ليس لديهن أرز. شكرا. السيارتان no. سوداء. بيداء. بيضاوان. بيدوان. السيارتان بيدوان. One car. سيارة واحدة. سيارة واحدة. بيضة واحدة. ماذا ماذا تفعل؟ تفعل؟ ماذا تفعل؟ أنا أقود. هم طلاب. هو يأكل. أنا أكل. أنا أقود. أنا أقود. ماذا تفعلين؟ ماذا تفعلين؟ ياسيني. نعم. ستة واحدة ثلاثة خمسة اثنان. ستة واحدة ثلاثة خمسة اثنان. اثنان أربعة ستة. واحدة اثنان ثلاثة أربعة خمسة. هناك مائدة. هناك هناك مائدة واحدة. هناك مائدة واحدة. ستة واحد ثلاثة خمسة اثنان. هناك واحدة. هناك مائدة هناك مائدة واحدة. هناك مائدة واحدة. اثنان أربعة
6. هناك مائدة واحدة. هناك مائدة واحدة. 1 2 3 4 5. 2 4 6. 1 2 واحد 1 2 3 4 5. Sanchez. نعم. البنات يكتبن. هم يأكلون. هي تأكل. البنات يكتبون. البنات يكتبن. البنات يكتبن. يكتبن. م- م- ماذا يفعل الولد؟ ماذا يفعل الولد؟ Two boys. الولدان لديهما ما أنا معلمة. أنا معلمة. هل هو نائم؟ الزهرة حمراء. أنا لست معلما. أنا لست معلما. أنا لست معلما. الكرة الخضراء. القطة خضراء. الكرة خضراء. السيارة حمر. حمرة. حمر. ماذا تفعل المرأة؟ ماذا تفعل المرأة؟ الزهور كبيرة. هم لا يسبحون. أنا طبيب. أنا طبيب. أنا طبيب. أنا طبيب. الولد ليس لديه حليب. See you all next time, inshallah. Ma'as-salama. جزاك الله خير. السلام عليكم. وإياكم.